السلام عليكم جميعا، شخباركم؟ إن شاء الله تكونوا بخير. في هذه الحلقة بكلمكم عن التغييرات البسيطة اللي ممكن تعطي نتائج كبيرة، مو بس على الشكل النهائي لكن على نفسيتنا على الأقل، سواء كانت صبغ غرفة أو كانت أباجورة أو كانت لوحة أو حتى لو كرسي أو مخدة. هذه التغييرات البسيطة راح تعطي روح للمكان وتترك أثر إيجابي على نفسيتكم. مثل قصة الشعر، يعني إذا قصينا شعرنا نحس إن تغيرنا من الداخل أو تغيرت نفسيتنا حتى بشيء بسيط. فاليوم حابة أغير صالتي، بما أني على وشك أني أثث بيتي اللي في الإمارات، فقلت ما أقدر أغير وايد قطع أثاث، خاصة أن هالقطع الأثاث الموجودة هني مؤقتة، فقلت خلني أضيف إلها بعض اللمسات البسيطة اللي ممكن أنها تعطي شوي روح أكثر للصالة. فرحت للمحل اللي ممكن أحصل فيه أشياء خردوات أو أشياء أقدر للأشياء اليدوية، وأخذت الأغراض اللي حسيت أنه ممكن أستخدمها مثل ألوان أو قطع حديد بسيطة. براويكم كيف وشو سويت فيها بالضبط خلال هذا الفيديو. إذا كنتم مستخدمين بنترست، طبعا أغلب عملائي لازم أخليهم يشتركون في بنترست لأنه دايما يكون شغلنا فيه. أعطيت لكم اللينك تحت الفيديو على أساس تفتحون الصفحة الخاصة بالمكان ديزاين وتشوفون بعض القطع والأدوات والإكسسوارات اللي استخدمتها في هذا التغيير البسيط للصالة. طبعا للأسف الأباجورة هذه كنت أباها تكون موجودة لكن كانت أوت أوف ستوك، فبستخدم الأباجورات اللي عندي الحين حاليا في هذا التغيير. صعب اني احصل كوفي تيبل بهذا الارتفاع على اساس يساوي الكنبة اللي عندي في الغرفة، فاللي سويته اني اعطيت الكوفي تيبل اللي عندي نيو لوك. فاول شيء قررت اسوي لها اعطيها لون زيادة مثل اللون الاسود والذهبي، مثل واضح لكم الفيديو. حطيت هذا التيب على اساس افصل بين اللون الاسود والذهبي. تقريبا ياخذ السبراي بينت نص ساعة بعد ما ينشف، فقلت خلني اشتغل على السطح مال الطاولة الجانبية، واخذت نفس هذا الجلاد اللي ممكن اللي شكله على شكل رخام. طبعا قبل ما الزقه لازم انظف الطاولة زين من اي غبار عشان يلزق زين. اكتشفت ان المسطرة ما تسوي شغل زين نفس الايد، فاستخدمت ايدي في الكوفي تيبل الثاني على اساس ما يطلع فقاعات. واكتشفت طريقة السشوار انه بعد يبطل فقاعات ويخلي السطح أملس زيادة. بعد ما نشف اللون الأسود حين أتيب على اللون الأسود على أساس أبدأ أسوي اللون الذهبي. هني نسيت أصور لكم الحديدة قبل ما أبدأ ألونها باللون الذهبي المطفي، فهنا بعد ما لونتها فاستوت بهذا الشكل. فبعد ما جفت هذه الحديدة راح استخدمها حق كورنرات الطاولة على أساس تعطي جمالية أكثر، وفي نفس الوقت تخفي عندي العيوب اللي استوت من الاستهلاك لهذه الطاولة. طبعا لونت الطاولة هذه باللون الأبيض، بس بعد القشر يبين، يعني حتى لو لونت باللون الأبيض فاللون الذهبي خاصة الحديدة بتعطي شكل جمالي أكثر وأنتيكي شوي زيادة، على أساس حتى مع هذه التقشيرات البسيطة اللي على الطاولة ممكن تعطي شعور إن اندستريال أو أنتيكي شوي. ما نقدر ننكر ان اللون الذهبي وايد طاغي هالفترة، فعساس اكمل اللوك للطاولة ما ينفع اني احط الكوردونات الذهبية واخلي المقابض فضية، فاخذت هذه المقابض. قبل ما اخذ هذه القبضات تأكدت ان المسافة بين الفتحات مساوية للقبضات القديمة، عساس ما تبين الفتحات مكشوفة في حال كانت اكبر او اصغر. بناخذ بريك بسيط من التغيير اللي نسويه في الصالة ونتكلم شوي عن بيت العمر وطريقة تصميمه. لما نتكلم عن التصميم مو بس تصميم شكل حلو، تصميم شكل جميل، لا، التصميم هو أكثر شيء إن نصمم شيء وظيفي وعملي لطريقة حياة كل شخص.
فلما بتصيرون عند استشاري أو مهندس معماري لازم تكونون عارفين شو تبون بالضبط، وعلى الأقل تكونون مجهزين شيء اسمه البابل دايجرام. شو هو البابل دايجرام؟ قبل ما الاستشاري يسوي لكم أي مخطط تشرحوا له فيه احتياجاتكم، تسووا لكم هذا المخطط البسيط عبارة عن وين تبون المدخل يكون، عند أي زاوية، وين تبون الصالة تكون، يعني بحيث تناسب حركتكم. إذا تبون مكتب، تبون سبا، بشكل شي نفس ما وضحت لكم أنا بالفيديو على طريقة دوائر، على أساس يسهل على المهندس يفهم طريقة حياتكم ونمط حركتكم في البيت، ويصمم البيت على أساس البابل دايجرام اللي حاطين له إياه، وتبدأ معاكم من الصفر. في البابل دايجرام بيسهل لكم إنكم تغيرون كل شوي أماكن الغرف اللي تبونها، بدال ما تصيرون في معمعة القياسات والتعقيدات اللي ممكن تستوي بعد ما يرسم لكم المخطط. تقدرون تزيدون تنقصون غرف، أو تشرحون حق المهندس أسباب وجود هالغرف هذا الطابق مثلا، وطريقة حركة العائلة في هذا البيت، المداخل، عدد المداخل، أماكنها، ومن هالأمور. بعد هذه الخطوة المهندس راح يفهم انتو شو تبون، ويبدأ يوزع البيت على حسب احتياجاتكم، ويصمم لكم بيت متكامل مناسب لنمط حياتكم. بالنسبة لبيتي بعد طول الانتظار بدأوا يركبون الطابوق الحين، وشكله يعني بدأ تظهر ملامحه. مرحلة الطابوق تخلص بسرعة، فقبل هالمرحلة لازم تكونون مجهزين الكهرباء وتوزيعها زين، بتكلم عنها إن شاء الله في الحلقة الجاية. ويفضل إنكم تكونون مختارين السيراميك أو البورسلان أو الرخام الأرضيات قبل هذه الخطوة، أو خلال هذه الخطوة، على أساس يكون من يخلصون تعرفون شو بتحطون في كل مكان. اوكي، نرجع للموضوع الاساسي. اني لأجرأ خطوة سويتها في هذا البروجكت، اني الون على كانفاس ما اخذت لنا جاهز. كنت شخصيا دائما احب اللوح اللي اسويها بنفسي، او اذا كان فيها قصة اكثر، لكن هذه كانت لوحة يعني خذناها لان حجمها كان حلو، وكانت يعني مال تأثير سريع يعني على اساس الانتقال. فالفكرة كانت اني اسوي لوحة ابستراكت نفس هذه الصور، لكن ولدي حمد ما خلاني، يعني كان وايد يعني حازف خاطر اني استغنى عن هذه اللوحة. فقلت له خلاص اوكي، بخلي برج ايفل يبين، واما الباجي بلون عليه. فاتفقنا على على شي، وبدينا نلون مع بعض. طبعا مثل ما قلت لكم هذا تغيير بسيط جدا، ويعني بالكاد انه يرى، لكن يعكس طريقة إيجابية على النفسية. أتمنى يعجبكم.
أتمنى تكون الحلقة عجبتكم، ولا تنسون تسوون سبسكرايب وتكتبوا لي كومنت على أساس تشجعوني أسوي فيديوهات زيادة. مع السلامة. هذه التغييرات البسيطة بتعطي تغطية بطتكم. هذه التغطية ما عارفة أقولها صح.